خوتي السلام عليكم، تبارك الله عليكم، تحية طيبة للجميع. بزاف ديال الناس ملي سمعوني كنتكلم على الدعم المدرسي وسمعوا ان الدعم المدرسي غادي ينطلق ابتداء من شهر 9، بزاف ديال الناس كيتواصلوا معايا في الخاص وكيسقسيوني واش الدعم المدرسي غادي يجينا مع الدفعة ديال شهر 8 اللي غتكون في النهاية ديال شهر 8 او في الاول ديال شهر 9. المهم اخوتي، انا ملي تكلمت على الدعم المدرسي وقلت لكم ان الدعم المدرسي غادي ينطلق ابتداء من شهر 9، ما قصدتش انه غيجيكم في الاول ديال 9 غتستلموا الدفعة ديالكم من الدعم المدرسي، ولكن ابتداء من شهر 9 غادي ينطلق الموسم الدراسي. اما الدعم المدرسي غيكون في النهاية ديال شهر 9، يعني غيجيكم مع الدفعة ديال شهر 9. ملي غتستلموا الدفعة ديال شهر 8 غيدخل شهر 9، وفي النهاية ديال شهر 9 ملي غادي تكونوا غتستلموا الدفعة ديال شهر 9 غادي تستلموا كذلك الدعم المدرسي. فلذلك انا اللي غادي ناكد عليكم، ضروري قبل فوات الاوان تاكدوا من الابناء ديالكم واش مداخلين معكم كود مسار ولا لا. اذا ما كانش كود مسار كون على يقين راك ما غاديش تستافد من الدعم المدرسي. كنتمنى خوتي هذا الفيديو هذا ما يوقفش عندكم وبارطاجيو باش تعم الفائدة، والدل على الخير كفاعله كما قال عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم.